لحظة لحظه. ايوه. بربي نحب نستعمل سموفت، نجم تقول لي بقداش وكيفاش؟ اكيد، ونحب نقول لك انه سموفت باش تكلف عليك اقل من قهوتك نتاع كل يوم، 28 دينار في الشهر معناها، وبال livraison زاد. تو اللي حكيتونا الكل 28 دينار اكاهو؟ سموفت راهي ب 28 دينار في الشهر، يعني مش يجيك حدا يقول لك نعمل لك intégration، خاطر ال système كله cloud واكثر من 50 application، ومنهم سموفت بزنس اللي تخليك تعرف روحك رابح ولا خاسر. بالنسبة لي هذه بيا حاجة نتبع بها الخدامة ونشوف كيفاش motiver هم في الخدمه. كان مع سموفت ورك فورس وسموفت ميسيون عندك اولا gestion de projet و système de jeu، نجم ت motiver بهم الخدامه، كل شيء موجود في l'application واحدة، وكمل تبع les KPIs و les congés واي حاجة تخص les collaborateurs. اسمعني، انا حبايبي يحب يبيع لنا دبش خاطر عنده شركة صغيره، حب يعرف est-ce que يستحقها ولا l'application. بالطبيعة مع سموفت ران وسموفت لوجيستيك ينجم يتبع client اتو ويكون à jour على livraison وعلى les dépôts وعلى stock نتاعو زاد، وعلى خاطره شركة صغرى اللي هو بلاش. بلاش بلاش؟ oui، 0 مليم و0 surstockage. تسمع سيدي، هاو لافاريات ولا بلاش، قال لك الاخر جايبين لنا دبش يا حبيبي يبيعوا لنا. انا لازمني نمشي تو، اما يظهر لي عندي بروشور في الكرهبة نمدها لكم، scanner ال code وتلقى المعلومات الكل. تفضل. By the way، سموفت تطبق في المواصفات العالمية نتاع ال certification ISO، وادخل على سموفت.io وتمتع ب 14 يوم بلاش. The smile on your face. Don't bring everybody down. ملا سموفت. Smoft ERP, above expectations.